بسم الله. سلام الله عليكم خوتي خواتاتي العزاز، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هاني اموركم مزيانه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم تكون كلها على خير. كي دايرين خوتي العزاز داخل الوطن وخارج الوطن؟ شكرا جزيلا على اللايكات والاشتراكات. كتجيني الضحكة تنقول لايكات واشتراكات، ما عليناش، الحمد لله، واخا داكشي قليل الحمد لله ونشكروه. كما يقال من قنع شبع، هذا المثل المغربي، ولا قنع بشي حاجة قليله قول الحمد لله. لا قنعتي بشي حاجة وانتيا متقبلاها وهي قليله، ربي غادي يعطيك اكثر واكثر. كما يقال خوتي العزاز، عيش نهار تسمع اخبار. حنا ولينا في زمن غير الزمن والله العظيم. هاد الكلمة انا دائما تنقولها، ماشي غير مرة ولا انا تنكون غادا في الطريق وتنقولها، ولينا في زمن غير الزمن. في الكوزينة كنقولها، كنا كنت نقولها، المهم لما في الزنقة تنقولها في الداخل ديالي، ولا بعض المرات تنقولها هكايا، ولينا في زمن غير الزمن، حيت هادشي راه واضح وباين. حتى حاجة ما بقات كتفرح والله العظيم. والله شنو نقول لكم، جوره ما بقات جوره، اهل ما بقاو اهل. نتوما عارفين اخوتي العزاز، حتى نتوما عايشين يعني هاد الوضعية وعايشين هاد الشيء، ولكن الحمد لله. حاجة وحده نقولها لكم، تكون عندكم الصحة وراحة البال، وربي يكون بعد عليكم الكرب، ولا بغيتو الله يبعد عليكم الكرب خاصكم تقربوا منه. الا قربتي من الله عز وجل غادي يقرب منك اكثر واكثر، الا بعدتي على الله غيبعد عليك كل البعد. وانا ما بغيتش الله يبعد عليك، بغيتك انت تقربي وتطلبي الله عز وجل وتصلي الصلاة في وقتها وتقولي حمدتك يا رب وشكرتك على النعم. سمعوا نقول لكم اخوتي العزاز، التفاهات لا تدوم بتاتا. مهما الانسان تبلى بالتفاهات ولا تبع هذه مخاصمة مع راجلها، ولا هذه مخاصمة مع ولدها، ولا هذه مخاصمة مع امها، ولا هذه مخاصمة مع هذه، هذاك الشيء راه ما كيدومش وما كينفعش وما كيبشرش بالخير بتاتا. والله داك الشيء تيلهيكم على قال الله قال الرسول. يعني كتلفوا كتقولوا واش نتيقوا ولا ما نتيقوش، واش هادشي بصح ولا ماشي بصح. لا، خصنا نخدموا هاد العقيل، هذا العقل ماشي العقيل، العقل خصنا نخدموه ونعرفوا فين غادي نخدموه، ويكون عندنا ضمير. الحمد لله حنا كنا عندنا ضمير حي، غير كاين واحد الفئة اللي عندها ضمير ناعس، الله يهديهم والله يغفر لهم، وكاين بعض الناس التائبين اللي كيخافوا رب العالمين عندهم ضمير حي. وسعدات اللي عنده ضمير حي. كان عندك ضمير حي راك الحمد لله كلشي عندك باذن الله، قدرة قادر. حيت اللي عنده ضمير تيأنبو. مثلا شي وحده متبعة التفاهات كتفرج فيها، لنفرض يعني التفاهات منين كتوصلك؟ كتبعدك على الله كل البعد، كتخليك تنسي الصلاة ديالك، تنساي وليداتك، ما تبقايش ديها فيهم، صافي كتسناي تيطلع هذاك الفيديو اللي هو تافه باش انا نبقى حله فمي فيه، هذيك قالت هذيك طلعت. تلقاي شوفي تلقاي غير جيرانك حداك يعني مخاصمين بعضياتهم، مرة مع الزوج ديالها او مع بنتها او مع ولدها او مع مرات ولدها او مع، المهم هادشي راه باين. هاد الظاهرة موجودة فيما مشيتي داخل الوطن وخارج الوطن، كتلقاي الظاهرة كاينه ديال الخصام، هذيك طلعت هذيك هبطات، حنا راه كنشوفوهم بعينينا. وزائد حتى دار ما خطاها الخصام. كذب عليكم الكاذب يقول لك راه هذه عايشه السعادة والاخرى عايشه السعادة ولا هذه والو، بتاتا ما كاينش شي دار خاطيها الخصام. غير كاين شي نوع اللي داير الفضائح امام الملأ، الله يغفر لهم والله يهديهم، حنا ما كنشوفوه في حد، من اجل الادسنس والفلوس دايرين بوم يعاودوا اسرارهم. هذيك تخرج تقول راجلي دار لي وفعل لي وترك لي، البنت تخرج تقول امها دارت لي وفعلت لي وتركت لي. شوفوا بغيتوا تفرجوا بروسكم حياتكم هذيك نتوما حرين، ولكن ما تنسوش الله، ما تبعدوش على الله، ما تنسوش الصلاة ديالكم اللي هي غتنفعكم غدا اليوم القيامة. الصلاة ديالكم هي اللي غتنفعكم، انا ما تنفعكم لا يسرى ولا غير يسرى ولا باها ولا السريعة ولا سعاد، حتى واحد ما غادي ينفعكم. غادي ينفعكم العمل الصالح ديالكم، صحيح العبارة. اختكم كيما تنقول لكم كيترايبي وبيمو اتاي، وهي تقول لي المعدة اجي لهنا، ملي كناكل شي حاجة ما كتجيش معاها غنبقى الله يشافينا ويشافي امه محمد. واكثريه في التصوير ملي كنبغي نصور كتشدني ما عرفت علاش، سبحان الله العظيم. الله يشافينا ويشافي امه محمد. والحمد لله هذه هي الحياة. اي واحد عنده شي حاجة اللي هي كضرو، يعني اللي ما عنده القليل عنده الكثير، واللي ما عنده الكثير عنده القليل. الله يشافينا ويشافي امه محمد، والله يهدي الجميع يا رب العالمين. خوتي العزاز، انا ملي كنخرج كنهضر راه كنهضر من قلبي. ملي كنكون كنصور ما كنكونش كنصور انا باغا الادسنس ولا باغا هادي راه قناة خدامه بها، ولكن بما يرضي الله. راه سنين وانا دايرة من كورونا وانا دايرها، المشاهدة عندي مرة تكون مرة ما تكونش، وما كنتقلقش، تنقول الحمد لله حمدتك يا رب وشكرتك، ما كنقلطش. علاش؟ اي حاجة مقدره لك غادي توصلي ليها، كبيرة او صغيرة، شي حاجة فيها الخير ربي غادي يوصلك ليها، ما فيهاش الخير راه ما غاديش توصلي ليها. واخا بعض الناس الله يغفر لهم والله يهديهم كيشوفوا شي حاجة هي يعني شي حاجة اللي هي مرضية، شي حاجة كترضي رب العالمين كيبعدوا عليها كل البعد، شي حاجة اللي هي تافهة ولا اعمم كيصفقوا ليها، صافي هي اللي كاينه. حيت حنا ولينا في زمن غير الزمن. انا تنقول اخوتي مرارا وتكرارا، حنا ولينا في زمن تافه صريح العبارة، وانا ما كنعممش، كاين الناس صالحين التائبين تنقولها مرارا وتكرارا، وبعض الناس الله يغفر لهم والله يهديهم. انا كنخرج كنصحهم وكنصح حتى راسي حبا في الله، غير ما تنساوش الصلاة ديالكم وما تشركوش بالله، وقربوا من الله اكثر واكثر، وما تبعدوش على الدين ديالكم، راه هو اللي غينفعكم غدا يوم القيامة. راه التفاهات ما غتنفعكمش بتاتا، انا تنقولها ونعاودها، التفاهات راه ما تنفعش حتى هذاك اللي دايرها، ما بقى غير نتوما اللي كتفرجوا ولا اعمم، لا، راجعوا الانفس ديالكم وخافوا رب العالمين وقولوا حنا بالله علينا اشنو كنديروا. لوموا روسكم نتوما، خلوا الضمير ديالكم يأنبكم، قولوا لا حنا خصنا نقربوا من الله عز وجل. علاش؟ ملي كتبغي اختي الوليدات شكون اللي كيعطيهم لك؟ رب العالمين. ملي كتبغي الرزق شكون اللي كيعطيه لك؟ رب العالمين. ملي كتبغي الفلوس شكون اللي كيعطيهم لك؟ رب العالمين. الصحة شكون؟ الله عز وجل. الزوج الصالح شكون اللي تيعطي لك؟ الله. هاد النعم اللي انت عايشه فيها وهاد البصر وهاد الصحة، يعني الله عاطيك كل شيء، وحنا شنو عاطي الله عز وجل؟ شنو نتسناو داك الفيديو تيتلاح باش نشوفوا هذاك شنو دار مع مراته، وهذيك اش دارت مع كوستا، وهذيك واش دارت مع هذيك. لا، هاد النعم كاملة اللي انت فيها وباقا كتسنايها وما وصلتيش ليها، قربي من الله عز وجل باش انت توصلي ليها اختي. هاد التفاهات اللي كتفرجي فيها اشنو كتعطيك؟ اولا الطاقة السلبية، ثانيا البعد على الله، ثالثا الفتنة، رابعا ما كاينش شي حاجة اللي هي كتريح القلب ولا كتريح البال. كنبقى انا حاضيه امتى هذيك تلوح ولا هذيك تلوح باش نشوف ديك التفاهات اللي كينشروا. والو، ما كاين دون محتوى، بصح العبارة دون محتوى. حتى الا كنتي مبليه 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 وبغات تفرجي، ما تنسيش الصلاة ديالك. اذن الظهر نوضي صلي، العصر نوضي صلي، المغرب نوضي صلي، العشاء نوضي صلي، الفجر نوضي صلي. ما تلهيش نهائيا. نخلي انا داك الا كنتي انت كاع داك الفيديو مبليه به، نسمع الصلاة نحبس التليفون ولا نسبق الصلاة هي الاولى عاد نشوف التفاهات. الله يهدينا والله يغفر لينا. وتا هادوك اللي كيديروا التفاهات الله يردهم الى الله ردا جميلا، حتى هما الله يعفو عليهم من هاد الفتنة الخطيرة اللي هي تربصت بهم وتربصوا بها. الفتنة اللي ما غاديش تنفعهم، راه تجمعي الفلوس حتى تعياي وديري السيارات وديري الديور وما تخلي ما ديري، ديك اللهفه راه ما غادي معاك حتى حاجة، بغيتي ولا كرهتي راه غادي معاك فعالك وعمالك وشنو درتي. ملي كتدخلي للقبر راه ما غادي معاك حتى حاجة. كنتي جامعه شي فلوس تخليهم، كان عندك شي ذهب غادي تخليه، كانت عندك شي فيلا غتخليها، اي حاجة عندك غادي تخليها. واللهم نشوف الصلاة ديالي والعبادة ديالي والاستغفار وما نشركش بالله، ونكون واحد الانسانة طيبة واللي تأذيني نبعد عليه كل البعد، ونعيش مرتاحة مع راسي. ما نقولش لك انا الدار حرام ولا الذهب حرام ولا الفلوس حرام، لا، هذا الشيء رزق كيعطيه لك الله، ولكن بقناعه، بقناعه، ماشي باللهفه ديري اي حاجة وديري المشاكل وديري الفضائح باش تصوري الفلوس. لا، نخدم بما يرضي الله. قدر عليك الله شي حاجة مرحبا، ما قدرش عليك الله فيها الخير ليك. هذا هو التفكير ديالي انايا. ما عرفتش واش طولت ولا ما طولتش الفيديو، والله ما عرفت. واحد المرة مسكينه حدانا، دابا علاش كنصور لكم انايا على الوحدة ياك، جالسة هكا شاده التليفون دعوا معايا ربي تشافي، ولكن ماشي حاجة كثيرة. جالسة كنشاد التليفون هكايا، سمعت الغوته، واحد الغوته عرفتي راه تخلعت انا، كيسحب لي شي وحدين تيتخاصموا ولا هادي. ملي طليت مع الطله اللي طليت، بانت لي واحد المراة مسكينه ضربها موطور، بانت لي تزاوطت مني. انا كنت لابسه جلابتي اصلا، مشيت شفت هضرت معاها، قالت لي مسكينه راه غيخلعوه الكلاب، حيت في الليل تيكون داك حاشاكم اعزكم الله الكلاب ديال السوق وديال العساسه وداك الشيء كيتجمعوا بالليل، كيولي عالم اخر بالليل، عالم اخر كيولي عندنا هنايا في سلا والله العظيم. اذا بغيت تنعسي هاو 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 تسمعي الغوت وداك الشيء. صافي مسكينه قالت لك مقصحه، هي مقصحه غير في كتفها، هو ماشي لخاطرو، هي الله قدر على داك الشيء. جاية غير مع راجلها كيبيعوا غلاله، دافع الكروسه ديالهم مساكن وغادي الله يعاونهم. هنا باش نعرفوا اي حاجة تقدر عنا الله، اي حاجة وقعت لك. دابا المراة جاية مع راجلها، ما عليها ما بها، واش هي حلمات غيوقع لها داك الشيء؟ واش هي علمات بالغيب غادي يوقع لها داك الشيء؟ وكنا حنا كنعرفوا غادي يوقع لنا داك الشيء غنكونوا دايرين بالنا وغادي نهربوا ولا غادي نخافوا. علاش؟ شكون اللي كيعلم الغيب؟ هو الله عز وجل، هو اللي كيعلم الغيب. الله هو اللي كيعلم اشنو غيوقع لك ولا يوقع ليا ولا يوقع هادي وقع هادي. الله يكتب علينا مكاتب ديال الخير والصحة والعافية يا رب. هنا باش نعرفوا راسنا حنا راه ما حتى حاجة، وما كنعرفوش اشنو غادي يوقع لينا غدا، العلم لله. داكشي باش خصنا نقربوا من الله عز وجل. هي مسكينه ما عرفتش راسها واش غادي يوقع عليها داكشي، جاية في ال chantier سايقه الكروسه حتى قدر عليها الله، ولكن خرجت ليها سلامات الحمد لله، بقصحه في كتفها راه داوها مسكينه. دابا الله يهدينا والله يعافينا والله يبعد علينا المصائب علينا وعلى وليداتنا وعليكم، والله يبعد علينا شر الخلق. قولوا امين. الله يكفينا شر الخلق، والله يكتب عنا مكاتب الخير، مكاتب الخير. قولوا امين. تهلاو في راسكم. انا كنصور بالليل مع العيا والشغل وداك الشيء، ولا ندخل نخرج في الهضرة. تهلاو في راسكم وما تقلقوش مني، انا حيت نتوما خواتاتي كنبغي لكم الخير. حتى انا راه كاين اللي كينصحني، حتى انا راه كنتعلم. والله يهدينا والله يغفر لينا يا رب. هادشي اللي نقولو. الله يعطينا القناعة، الله يعطينا هذا القلب هذا تكون فيه القناعة، ويكون عندنا العقل تيفكر صح، تيفكر في شي حاجة اللي هي مرضية. ما نبقاوش حاضرين غير فتنة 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 الحياة ونبعدوا على الدين ديالنا. ملي كنمشيو عند الله راه كندموا، شنو كنقولوا؟ يا رب رجعنا الى الدنيا لنعمل صالحا. والله العظيم حيث لا ينفع الندم، حيث لا ينفع الندم. تهلاو في راسكم خوتي العزاز، بسلامه. الله يهدينا ويهدي امه محمد.